السلام عليكم. مبروك علينا هاد الشتا، الله يدخل علينا ان شاء الله بالصحة، والله يحفظ المغرب ويحفظ ملك المغرب ويحفظ جميع المغاربة فيما كانوا. بغيت نشارك معكم هاد العصير، هذا عصير الباربا وخيزو. الباربا كيشتو راه شديتها ونقيتها وقربتها صغيرة، وشديت خيزو تا هو نقيتو وقربتو بقلبو، يعني بهذاك الداخل ديالو. هنا غنزيد عليه الماء، يعني غندير ليه الماء وغادي نردو باش انه يطيب. غنديرو على البوطه وغادي نغطيوه ونقصو عليه البوطه شي شوية ونخليوه حتى نحسو به طاب. وطبيعة الحال باش تعرفوا بان طاب راه تتشد واحد فرشيطه هكا تتقيس هذيك سميتها كنت نقول لكم البطاطا تقيس خيزو وتقيس الباربا. وهنايا من بعد ما انه حسينا به طاب ولقيناه طاب، درناه في الماكينة وطحناه، وهذا هو الشكل ديالو النهائي، تيجي عصير من داك الشرفة. وطبيعة الحال ما تنساوش الاشتراك. شكرا.